مرحبا بنات، شلونكم؟ اليوم حبيت اشارككم عشان هذا اليوم نواشف، وهنا خليت الطاوة على النار، وهنا راح ابدا قلي الكباب وياكم. انا صراحة اضوج من العشاء لان اظل حايرة شنو اسوي. اسأل الجهال: ماما ايش تردون عشاء؟ بكيفك ماما، بكيفك ماما. اسوي لهم بكيفي هم ما يعجبهم. والله اليوم قلت خل اسوي كباب وبوتيته، واللي ياكل ياكل واللي ما ياكل شو اسوي له؟ هو اطيب عشاء كباب وبوتيته وصمون حار ويا استكان الشاي، كلش طيب. هنا الطباخ عندي وسخ من الغدا ما نظفته، قلت ورا العشاء فد مرة اكمل العشاء وانظفه. سولفوا لي بنات شلونكم ويا المدرسة؟ امتحنتوا شهري؟ احنا الحمد لله امتحنوا شهري الجهال. وشلون هالمناهج السنة؟ والله أنا أحسها صعبة. هنا بديت أقلب الكباب. فتحتوا صوبات بعدكم؟ احنا بعدنا لأن طابق ثاني فما نفتح صوبة هسه بعد، ل12 للواحد. اللي علقت صوبة تكتب لنا بالتعليقات. إن شاء الله ما تملون من فيديوهاتي وتعجبكم، وأتمنى تشاركون بقناتي، وأتمنى تعيفوا لي comment ودوسوا لي على القلب وتشجعوني حتى أنزل لكم يوميا أكثر من فيديوين 3. وإن شاء الله أكون خفيفة عليكم، مو ثقيلة فيديوهاتي، حتى أسويهن قصيرات حتى ما تملون. هنا بديت أطلع الكباب. وبنات احكوا لي شنو تحبون فيديوهات؟ طبخ، مشتريات، مثلا تنظيف طباخ، غسل المواعين، شنو يعجبكم فيديو اكثر وتحبوه وتتحفزون من عنده؟ هم اكتبوا لي. انا دا انوع لكم، مرة غسل مواعين، مرة تنظيف طباخ، مرة عشاء او غدا، طبخ مو كامل هيك، مقتطفات من الطبخ، لان هو الفيديو قصير 5 دقائق. هنا راح اكمل قلي الكباب. وواقفين على راسي جوعانين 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 جوعانين. ماما سوى عشاء؟ لا بعد وقت، من كلش يتوازون يظلون واقفين على راسي لحون واني قاعد اصور. المهم قليت بسرعة بسرعة، ما قليت هواي شغلات، بس بوتيته وكباب، وكلش طيب، والكباب يحبوه جهالي. وهنا قليت بوتيته همينه دوائر سويتها، تغيير عن الفنجر. وهنا كمل عشانه، وسهمكم العافية إن شاء الله يا ربي. هنا هذا الكباب والبوتيته وزلاطة طماطة وخيار وليمون، وما يحلى الكباب إلا ويا استكانة شاي. أنا بالنسبة لي ما أكل الكباب إلا شاي. أكو ناس يشربون وياه بيبسي، أنا ما أحبه، إلا شاي لازم، خصوصا الكباب. وسهمكم العافية يا رب إن شاء الله. إن شاء الله فيديوهاتي يعجبوكم، ولا تنسونا بالاشتراك، ومع ألف سلامة. باي باي.